السلام عليكم ومرحبا بكم. اللي كيشوفني اول مرة معكم امل، كنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله بحول الله. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، وقبل من هادشي كامل كنبغي نقول لكم الله يرحم اموات المسلمين ومسلمات كافة اجمعين بحال دائما كنقولها لكم. ونبغي نشكر الناس جداد وكذلك الناس القدام، مرحبا بكم والف مرحبا. شكرا لكم للتواصل معايا، مرحبا باي واحد بغى يتواصل معايا عنده العقار سواء بغى يبيع او لا يشري، كذلك الناس اللي بغات تكري او الناس اللي بغات ترهن، كذلك التنازلات، مرحبا بكم والف مرحبا. رقم القناة ديالي دائما في صندوق الوصف، كذلك للاعلانات، مرحبا والف الف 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 مرحبا. شكرا لكم بزاف وشكرا على تضامنكم معايا وعلى تفاعلكم معايا القناة. بكم نتوما القناة كتزيد القدام، وبكم نتوما كنزيد نعطي الكثير. واخا انا شوية مقصرة في حق هذه القناة، ولكن غير سمحوا لي، الله يجزيكم بالخير وشكرا لكم بزاف مرة اخرى. اليوم ان شاء الله بحول الله عندي فيديو جديد، واحد الشقة اللي هي هوته. مادام قلت لكم هوته والا هوته، شقه غزاله، شقه في واحد الموقع اللي هو top باثمنه خيالية. اثمنه كنزيد ناكد عليها ان اثمنه خيالية، شقه ممتازة بالمتراجات اللي فيها، بالحي اللي هي فيها، بالمواصفات اللي الناس كتبغي هاد الشقة هادي. اكيد اللي غادي يشري ولا اللي باغي يشري اكيد غتعجبو هاد الشقة هادي. وانا كتعرفوني ما كنقولش هادشي دائما، surtout في الشقق اللي كتكون déjà ساكنين فيها الناس، يعني déjà مستعملة. ولكن عرفت هاد الشقة فين كاينه كذلك الموقع. خليكم معايا في la vidéo من الاول حتى الاخر باش تعرفوا الاثمنه، كذلك الموقع، كذلك اينا étage، بزاف les détails في هاد la vidéo هذا ان شاء الله بحول الله. بسم الله على بركة الله. هاد الشقة هادي فيها 77 متر، هاد الشقة فيها 77 متر، فيها هاد ال séjour هذا، وكذلك فيها الصالون. المهم فيها صالون و deux chambres، وفيها séjour. séjour تبارك الله راه كبير، راه تقريبا كيعطيك بحال chambre. غير ال séjour تبارك الله راه فيه جليسه كتحمق، جا en face مع الصالون وجا قريب للباب. هانتوما كتشوفوا معايا، هذا راه انا كنحسبو chambre، هذا راه بيت هذا، يعني شوفوا معايا راه باينة راه بحال بيت. جليسه غزاله متوله، كتبقى الدار كلها à part، وكتبقى الدار نقيقيه، كتبقى الدار كلها متيوله، كيكونوا خلاص البيوت وهذا، والصالون كيبقى حتى هو متيول. حتى الا جا هكا شي حد على غفلة، الدار بحال شفتوا معايا تبارك الله راها نقية. بحال اللي قلت لكم هاد الدار هادي اولا هاد الشقة فيها 77 متر. هذا ال séjour، هاد الشقة هادي كاينه في ال premier étage، يعني في الطابق الاول. وهنايا كاين الصالون. هاد الشقة فيها جوج ديال الفرصاطات، كتطلع على جوج ديال الاتجاهات، فيها الشمس ديال الصباح وفيها كذلك الشمس ديال العشية. داكشي باش قلت لكم هاد الشقة راها مميزة، مميزة في بزاف د الحوايج، من premier étage، في ال métrage، كذلك الثمن، كذلك الموقع، كذلك انا المهم كلشي غنشرح لكم ان شاء الله في هاد la vidéo هذا. نتمنى ما ننسى حتى شي حاجة، لحقاش بصح نيت شقه كتستاهل ان تكون بواحد الثمن، رغم هما بصراحة طالبين الثمن اللي هو زوين، الثمن اللي هو زعما ديال بصح، الثمن هو هذاك، ما زايدين ما ناقصين، باش نكونوا واقعيين معكم. هنايا الصالون تبارك الله راه هو هذا، الله يجعل شي بركة. بحال اللي قلت لكم لي زوين كاع وهو ال séjour. séjour اصلا راه كيتحسب انه راه بيت، وقليل دابا الشقق اللي ولينا كنلقاو فيهم ال séjour. هاد الشقة هادي كطل على الشارع، فيها جوج ديال الفرصاطات اولا جوج ديال الواجهات، الشمس ديال الصباح والشمس ديال العشية، كتواجد في ال premier étage. هاد الشقة هادي في مدينة سلا، سلا تابريكس، حدا la gare تابريكس، 3 دقائق 2 دقائق على la gare تابريكس، ما كاملاش 5 دقائق على الترام، المحطة ديال الترام، يعني المحطة ديال الترام، station ديال الترام. سلا تابريكس راها، ولا محطة سلا تابريكس راها معروفة، محطة القطار راها معروفة، ما كاملاش 2 دقائق بحال اللي قلت لكم، ولا 3 دقائق، ما كاملاش غير 2 دقائق، حيت هي راه غير في الدورة ديالها، 2 دقائق على la gare تابريكس. كذلك الترام même pas واحد 4 دقائق maximum كاع، الا كثرتي كاع 5 دقائق على المحطة ديال الترام. فيها جميع الطاكسيات الكبار والصغار، البوس، جميع المواصلات كاينه تما. هنايا la cuisine تبارك الله، الكوزينة كبيرة ما عندنا ما نقولوا فيها، فيها les placards، يعني بصراحة الكوزينة متوله. كبيره. هذا هو اللي مهم، الناس كتبغي la cuisine تكون شوية كبيره. نتوما كتعرفوا بحكم النساء راه كيبغيو الكوزينة كبيره، الا ما كانش كوزينه كبيرة بحال كيضرنا راسنا. هذه كتواجد في حي الحرية، غير في الاول ديال حي الحريه. داكشي باش قلت لكم راه ماشي حي الرزق، لا، حي الحرية لي en face مع la gare. الطابق الاول 77 متر. اللي كيعرف اقامه الطواهري راها ملاصقه مع اقامه الطواهري، الطواهري 10، راه ملاصقه مع طواهري 10. فيها la cave ديال الطوموبيلات راكم شفتوه معايا في اول فيديو. فيها جوج بيوت وصالون وكذلك ال séjour. شوفوا تبارك الله la cuisine قداش، كوزينه كبيرة، فيها حمام وفيها تواليت اعزكم الله. كوزينه تبارك الله، راه نتوما كتشوفوا معايا كلشي على عينيكم. مازال التصوير ما واخدش حقها، لحقاش راه كتعرفوا la vidéo ملي كيتحول من واتساب لواتساب كتنقص la qualité ديالو، donc هذا راه اصلا ناقصه la qualité ديالو، ماشي بحال اللي كتشوفوها مباشرة. رغم هاد الشقة راه غير حدايا، بحكم انا كنتواجد في سلاطه بريكس راه غير حدايا، ولكن ما مشيتش انا اللي صورتها. كوزينه غزاله كبيرة اللي زوينة بزاف، بحال اللي قلت لكم فيها الشميشه الصباح وفي العشية. premier étage تبارك الله الناس كلشي ولاو كيبغيو ال premier وال deuxième، نظرا راه حنا كنكبروا، راه ماشي غادي وكنصغاروا، حنا غادي وكنكبروا، يعني راه نتوما عارفين انسان كيفكر في بزاف د الحوايج، ولو يكون l'ascenseur نتوما راه كتعرفوا ضروري الانسان من هنا لقدام انسان كيكبر، l'ascenseur بعض المرات كيخسر، بعض المرات شحال من حاجة. donc اللي عندي مطلوب بزاف في البيع والشراء وهو ال premier étage وال deuxième étage، واكيد كيبغيو الناس بزاف تكون مشمشه باش نكون معكم واقعية. هذه فيها ال syndic ديالها كتخلصوا 100 درهم في الشهر، فيها ال syndic 100 درهم كتخلصوا في الشهر. واعزكم الله ال concierge مسكين هو اللي كيخرج la poubelle وهو اللي كيتكلف بها، donc السكان ما كيتكلفوش ب la poubelle نهائيا. donc الحارس الله يجازيه بالخير الله يسهل عليه هو اللي كيتكلف لينا ب la poubelle. هذه la chambre الاولى تبارك الله ما شاء الله راه كبيرة واسعة، فيها جوج ديال النوامس شوفوا وكبيره، ماشي دوك les chambres الصغيورين ديال السكن اقتصادي، لا، حيت هذه راه moyen standing، راه ماشي سكن اقتصادي. هاد الشقة هذه راه 77 متر، وشوفوا فين جات en face مع la gare تابريكس. donc تبارك الله راها moyen standing، الدار نقيقيه زوينة، الموقع زوين، جميع المواصلات فيها، جميع المرافق العمومية حداها، الحمامات، ال marché، l'épicerie، الهري، كلشي حداها، ال transport، ال petit taxi، ال grand taxi، le bus، كذلك الترام، كذلك ال train، يعني ال train والترام كلشي حداها. donc شقه ممتازة بامتياز. غادي نقول لكم ان شاء الله الثمن ديالها، اكيد ما فيهاش الدعم، كتعرفوا الشقة اللي كتكون déjà مستعملة راه ما فيهاش الدعم، ولكن شقه كتستحق بصراحة الثمن، شقه زوينة، المتراجات ديالها كبارين والموقع زوين. هنايا الحمام، الناس اللي كيعرفوا الطواهري 10 راها ملاصقه مع الطواهري 10، en face مع، ماشي ملاصقه مع، en face مع الطواهري 10، وبحال اللي قلت لكم راه حدا la gare تابريكس. كاينه الطواليت الرومية وكذلك البلدية، وكاين الدوش. كنحاول نوريكم كلشي. شكرا بزاف على الولد اللي صيفط لي هاد الشقة هادي، وخلاص راه غير ساكن غير حدانا، راه غير ولد جيراننا، ولكن تبارك الله عرف يصور، غير قلت له كيفاش تصور ليا راه صور، donc بلا ما احتاجيت انايا نديبلاصا. ودابا غادي ندوزو la chambre الثانية. كنزيد ناكد لكم هاد الشقة هادي كتواجد اولا كتكون من صالون وجوج ديال البيوتا وال séjour. ال séjour راه تا هو كبير. هنايا الحمام دايرين له واحد بحال كنقولوا واحد بيت الخزين لداخل، كتحطوا فيه سطوله، تحطوا فيه مثلا المواد التنظيف. هانتوما غنوريها لكم دابا. بصراحة عجبتني ديك القضية، كيكون داكشي كلشي مدرق. هنايا دايرين له الالومنيوم باش كيبقى الدوش سخيخن، خلاص راه فيه installation ديال الماء زعما الماء بارد وسخون عادي هادشي. وكاين تما داك الشرايجم اللي شفتو كاين ها هو انا نوري لكم، كاينه بلاصة la machine à laver، وكاين هنايا ها نتوما كتشوفوا كاين هاد الشريجم هذا. تما فين يمكن لكم تحلوه، ديروا اسطوله د الحمام، ديروا البانيويات، ديروا les produits هكا باش الانسان كيتسياق وداكشي. شوفوا عجباتني هادي عجباتني بصراحه، بلاصة بصراحة اللي هي زوينه. كتعرفوا حنا ما كنبغيوش، النساء المغربيات ما كيبغيوش اي حاجة تبقى باينة في الكوزينة ولا في الدوش، من الاحسن داكشي يكون مخبي. هانتوما داكشي نيت هما اللي دايرين فيها مواد تنظيف ومواد تصبين، donc كتصلح لبزاف د الحوايج. كنزيد ناكد 77 مترو في ال premier étage en face مع la gare تابريكس حدا الطواهري 10، 77 مترو premier étage، فيها جوج ديال الواجهات مشمشه. هنايا كاين عاوتاني واحد البلاكار، المهم كل واحد لاش كيستعملوه، هما دايرين فيه الصبيبطات ديالهم. هذا جا حتى هو في الحيط ما بين الدوش وما بين chambre الاخر، حتى هو بصراحة يهز تبارك الله. فيها syndic كتخلصوا 100 درهم في الشهر، وفيها ال parking ديال الطوموبيلات ديالكم. الثمن اللي هو 65 مليون قابله للتفاوض، يعني 65 مليون اللي عجباتو يتواصل معايا، رقم القناة ديالي دائما في صندوق الوصف، وغادي نحيدو ليه شوية، يعني قابله للتفاوض، ما فيها لا كريدي لا حتى شي حاجة. مسجله محفظة، هذه راها باينة. الموقع اللي هو استراتيجي، موقع زوين بزاف، جميع المواصلات، جميع المرافق العمومية اللي زوين قلت لكم بزاف، مشمشه وفيها جوج ديال الواجهات. premier étage 77 متر، اكيد كاين سطح، البلاصة ديالكم السطح اكيد راه كاينه. 65 مليون قابله للتفاوض، اللي عجباتو راها بصراحة الثمن اللي هو زوين، راه قلت لكم غيصايب معكم شوية في الثمن. وشوفوا البالكون تبارك الله، ما ناشري غير في البالكون، يعني الناس اللي عندهم شوية حويجات خفاف راه ما يحتاجوش يطلعوا للسطح، ينشروا غير في هذا البالكون هذا. الدار متيوله، اللي بغاها ولا اللي عجباتو يتواصل معايا في رقم القناة ديالي في صندوق الوصف. ما تنساونيش من les likes، ما تنساونيش من ال partage. شكرا لكم بزاف، الله يخطيكم. عندي لكم بزاف المفاجات بزاف.